أنت من وين؟ من المقبلي. شو هي يعني؟ شو هي يعني؟ بعرض اختي مي تعويذات ولا طلاسيم، ضيعتنا شرقي فيلون. من وين؟ بتشرقي تشريق من فيلون تقتب لشمال على المقبلي، على البدري الظاهري هنيك. عرض اختي اسماء ضيعنا ليك، ضيانا ضيانا هيك اسماء، ايش سوي لك؟ اسم ضيعتك، بدي اسم البلد. سرائب، بتعرفي سرائب؟ هدول بريف سرائب. انت يعني انت سوري؟ سوري من فيلون. بتعرفي حرش بسنقول؟ يا اخي لا ما بعرف. طيب بتضلي انت وجاي بالجسر. انت منين بدك تجي مثلا لعنا؟ بدك تجي من لاذقيه مثلا، بتعدي بالجسر حرش بسنقول وبتروحي. اول طلعة شو بدك فيها؟ طلعة شو بدك فيها؟ تسأليني من وين؟ إذا ما بتعرفي لا تسأليني من وين لك، خلص أنا من فيلون. روحي اكتبي على جوجل بحرش بسنقول بيطلع لي. ايه صح، العلم ورا ما انتبهت. أحلى تحية لأهل ضيعتك. مليس. شو؟ مليس وبوزة مليس. شو؟ ما فهمت. فكرتني عم سبق، بعرض اختي اسمها مليس، مليس الضيعة. مليس؟ ايه مليس وبوزة مليس. بابنا لونه اسود وجرسه مكسور. بدي ايه بتهربي. طلع انت بعدك بسوريا او بغير بلد؟ يعني محمبين ما بقى بتعرفيها، باختي مالك حق عليها طلاق تقولي مانك سوري. بس هاي انت بعدك بسوريا او مسافر بغير بلد؟ لا ساكن بهاي الغرفة بغير بلد. والله العظيم تقول عم بقول لها تعاويذ، ما هيك سمعاني بشيء اسمه مثلا اشو محمبيل؟ طلوع محمبيل عند سكة القطار. بتعرفي بنش؟ شو بعرف؟ بنش. بنش؟ تعوم، تعوم، تفتناز. لا عمار ماشي. لا ما بعرفه. ما بعرفه. طيب منين نجي؟ لما تسأليني من وين أنا لازم عن توتين مثلا، تفتناز، تعوم، تشلخ. بنش. معارة. أحمد. معارة النعسان. ما بتعرفي شيء. معترم، أترم وقلعة معترم، البارة ما بتعرفي، ما بتعرف شيء. أنا من إدلب، عرفت إدلب؟ إيه إدلب بعرفها. أنا من إدلب. هاي أسماء نحن الدوري، وهي أسماء المحافظات، محافظة حيري مثلا، محافظة فيلون. فتحنا دوري لحالنا لأن هاي علمنا. اللي دولة بنش ودولة شو الثانية؟ دولة بنش، دولة تعوم، دولة تفتناز، دولة حيري. مو دولة، محافظة، محافظة. هلا عندك دولة مثلا، عندك محافظة أريحة، محافظة باريشا مثلا. فتحنا الدولة، بتمنى تجي تنقي لك محافظة وتفتحيها لحالك، يعني إذا بتجيبي بدكم فيزا، بدكم فيزا على الدولة تبعكم. بلاش، بعرض اختي انت بس فيزتك اذن سفر بتركيا، اذا كنت بيعطوك اذن سفر فيزتك بتصيري عندنا بدقيقة. يعني في اختي ولا تدفعي ولا ورقة، انت بس قولي لهم انا من ادلب، بيعطوك هني فيزا اذن سفر على ادلب. بالامارات ما هونيك في شكله بده يعمل لي فيزا. هيك طلعه اذا تيجي لعنا على ادلب بالامارات بدها تكلفي خيرات الله، فشان تعرفي نحن الدولة لحالنا وكل شيء. شو بتضيفوني؟ تيتو غالي. بنضيفك بنشربك. طلعي لقلك نحن في عندنا منتزه سياحي على طريق ادلب المسطومي اسمه ابو البريد، ببيع تمر هندي وسوس وجلاب. ما بحب هالمشروبات. تحت الزيتوني بنقعد، يعني في عنده قعده تحت الزيتوني. اللي قاعد بطعموني شعيبيات. لا عيب، لا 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 تردي عليه شعبيات. لما انا بقول لك بتعزميني على حسابك، ايه بس اذا حدا عزمك لا تاكلي، مع حسابك عزميها. عندكم صح؟ طيب شو بتشتغل يا جيتارجي؟ بلم نايلو باوقات الفراغ. بلم نايلو، الومنيوم، نحاس. اذا نزلت في شغل الي لمعك نايلون وهيك قصص؟ والله باختي مليان، انت لمي من عندك وبعتي لي وعلى الدولار بنتقاسم. في عندك موسم التين هلا، في شغله جديده، موسم التين بنحوش تين وبنبيع بنيبسه. تشاركي ليك معي؟ شو؟ تشاركي معي بالتين، بنحوش تين بنيبسه وبنبيعه. هلا انت روح بيعهم وانا بقطف معك. اجيت تقطفي معي، ما بستحسن. نتقاسمهم على النص. موسم الشفلح، تروحي على موسم الشفلح، هذا زهره. طلعي بوسي من شفلح، بنروح بنحوش شفلح وبنبيع بالنص باختي، بس سكر ال live باوقات الفراغ. تشارك ريك هلا موسم الزيتون. ايه ونتقاسمهم بالنص. باختي، بس الحواشي عليك والبيع علي. لا بدك باوقات الفراغ موافقة؟ بادلب روحي سلمي ورايك وتعالى ادلب، بعرضي بنعيش احلى عيش. طلع لي فيزا على ادلب. باختي ريك طلعي، تعالى اقول لك، هلا بقول لك يا جماعة موسم الكرز. طلعي. بنروح بنعفر كرز بعد ما يحوش العالم. طلعي طلعي. يعني الكرز ما لك مصلحة، لأنه باكل نصه، يعني أنا بحب الكرز، فما لك مصلحة، بروح نص المحصول. بطنك كبير. طيب طلعي بموسم الزيتون، ما بي موسم الزيتون بس يخلصوا العالم حواش، بنروح أنا وأنت والشمرة ورنوش، بنحوش بنعفر ورا العالم بعد ما يخلصوا حواش، بنعفر وبنروح بنبيع بأختي كيلو أكثر من 3 دولارات. بعد أوقات الفراغ جهزي حالك وسلمي ورايك وتعالي عندي بأحلى عيشي بأختي. طب يا جيترجي، ما بتفكر تسافر ولا وضعك مرتاح على وضعك بال؟ لا مكيف. مثلا موسم الزيتون بحوش، موسم التين بيبس وببيع، موسم المحلب ببيع محلب بيبس، كل شيء. تعي على قدي بتفرجي باختي. علي الطلاق مليان شغل بإدلب، وبعد ما العالم تخلص حواش شلون من كان طالع لي 200 ليرة بالنهار تركي بالميتي بعد ال live اوقات الفراغ. مشترينا فيسباي صغيرة على قدنا وبنحط فيها الحمل. بتعرفي شو الفيسبا؟ ثلاث دواليب، ما بتعرفها، شحني طرطوش. الشمرة الشمرة معه مصرات، الفيسبا عليه والحواش عليك والتصريف علي، باختي احلى مصلحة، بلا لايفات بلا بطيخ. لا القبض انا بدي اكون موجودة، بخاف. والله انا والشمرة، انت لك جزء. علوشة ميرسي علوشة. بلا امارات بلا، تعي على قدي بتعيشي احلى من الامارات واحلى من كل محل. انا.